برغوتي مناضل كبير، شنو حققتي؟ يلا اش درتي؟ حررتي شي خطوه؟ ها رديتي القدس؟ اش درتي؟ اش درتي؟ ما درتي والو. جاي اشنا هو خصني نكون معاك؟ لا، ما نكونش معاك، ما نكونش معاك. المغرب بغى مصلحته. اسرائيل من المصلحة ديال المغرب تقرب اسرائيل وميريكان واوروبا. اش غيدير بك انت؟ اش غادي يدير بك انت؟ من غير يضيع المقدرات ديالو ويدير المشاكل والفتنة في بلادو. انتم كديروا الفتن في البلدان، مشيتوا للبنان طحنتوها، مشيتوا للاردن، مش فين ما مشيتوا، فين ما مشيتوا. اذا تحترم بلادنا وبز منك انت غير جماعة مصنفه ارهابية في العالم، ارهابية، وما يمكنش اي دولة كتحترم راسها ولا شي حزب ولا حركة انها توقف مع هاد الجماعة هادي، لان تضر بالسمعه ديال البلاد وبالعلاقات الدولية ديال البلاد. هو وائل سير تكمش.